في الوصفة تاع اليوم نديرو هاد الدجاجة محمرة farcie بالروز ونزيدو معاها الخضرة. شوفوا تجيكم خير من تاع برا الف مرة. هذاك الروز يجيكم بزاف بنين وطايب على حبه، والدجاج طايب زبدة، ونزيدو معاها les frites. ارواحوا معايا نطيبوها كيف كيف. La marinade نديرو فيها مغرفه طوماطيش concentrée مع مغرفه موطارد، مغرفه تاع العسل، زيت زيتون، مغرفه تاع الملح، الثوم، وكل التوابل تلقاوها مكتوبة بالتفصيل هنا في الفيديو، مع عصره قارص. نزيد لها الزبدة والمعدنوس ونميكسيهم مليح بال bras mixeur وتتحصلوا على هذا القوام. ونجيب الدجاجة ونعمرها بالملح بهذه الطريقة ونمسحها عليها كامل من الفوق ومن. وفي البلاطو نحط البصل اللي قطعته لشرائح مع اللوبيا. ورايحه نستعمل هذا الرز المفور من عند غاريدو، ناخذ عبر 6 مغارف، هذه تكفي وتوفي. خليه في الماء واحد 10 دقائق، من بعد نصفيه. نجيب الدجاجة نمارينيها كامل مليح، même تحت الجلدة ديروا la marinade ديالكم، وما تنساوش الداخل تانيك، وتقبوها بالموس. من بعد نجيب الروز ونعمرو كامل داخل. شوفوا انا هادو 6 مغارف جاوني فوق. والروز ما طيبوش نص طياب، ما تخافوش راح يطيب لكم مع الدجاجة. هذيك la marinade نمسح عليها كامل بالخضره من الفوق، وندير شوية برك تاع الماء، نزيد tomates cerises على الطماطم العادية كما حبيتو، نغطيها مليح وندخلها طيب. وما تنساوش مرة على مرة خرجوها وعاودوا شربوها بهذيك la sauce، même فوق الروز حطوا مليح la sauce وغطيوها وخلوها حتى تكمل طياب. وكي طيب شعلوا عليها من الفوق وخلوها تحمر مليح، وزيدوا مقلة تاع les frites واستمتعوا بالبنه. شوفوا هاد الدجاجة تجيكم بزاف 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 بنينه، ما راكوش رايحين تشبعوا. كي طيبوها في الدار ما تزيدوش كامل تشرو الدجاج من برا. شهية طيبة والسلام عليكم.